جيتك وانا ذياب ولد مشهور الذيب. انت من دمي وانا من دمك، وحق الضلع من الضلع. انك شفت بي العيبه انكرني، وان شفت بي الوصايف لا تمدحني، لاني منك وانت مني، بالخير والطيبه ولست الطيب. يا ولدي يا ذياب، فعلك سبق قولك. مير اليوم طلبت بنت عمك، ودي اياك تقف معنا. مالي بنت عمي طالب غيري. انا ولد عمها وحق الناس بيها. جيتك يا عم احير عذبه، هي لي وانا ليها، وهذه من سواد العرب. وايش قلت؟ هلا سمعته يا حران، انا ولد عمها وفحاق رقبتها. وش تسوين هان يا بنت الناس؟ من وانتي؟ من راس الناس وثاري بناري، جيته طلاب ما بين زنيد وهذال بيه ألف باب وباب. أنا بنت اللي اعتزل الحرب وانذبح بينهم بلي أسباب. اعتزل الحرب وانذبح؟ هذه مالها غير الهوان. من وانتي؟ أنا بدور اللي تعرفها لك كلهم، من أبوك متعب اللي ترك الديرة لأمك لوم. قهر رجال غلاب وسكوت الغاض يوجع. أشوفكم ما تكلمتم من الصبح. واش بدنا نقول يا منظور؟ والقهر ياكل لسنتنا. أنا أقول نذبح الدياب ونفتك منه. وش رايك؟ ما له هدية. الناس تقول من كان له ثار عند هباب الريح جاء وخذ ثاره منه وانذبح بعد. وش رايكم؟ ترى لما كنتم معي أكون ذباحه وبروحي ذباحه. خلينا نهدى نهدى ونحسبها زين. سلم الله الفرسان بالخير. يا هلا. لكم حاجة من دواجي مسيتشين تشترون مني وتكسبون الأجر. تركت الحريم وجاي تبيع حان. وش عندك حواج للفرسان يا راعي الخير؟ عندي خناجر حدها يذبح وبمنها مطعم بالسم. إن كان لك غريم بجرح صغير مثل الشوكة بالقدم هيموت. عطنا شوف الخنجر. على أمرك يا ليش رديت؟ رديت باللي ما تعلم به. وش هو؟ هالليلة تسمع به. مير الحين أريد أكل. جهز الزاد للضيف.